السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله نقترح عليكم صابلي مملح او بسكوي اللي كيجي اكثر من رائع وبمكونات اللي بسيطة جدا، وكيجي لذيذ ورائع ومقرمش، ونقدروا نحضروه حتى نعطيوه للوليدات ديالنا. راه كيجي روعة في المذاق ولا حتى في الشكل ولا حتى في المقادير اللي هما بساط جدا. تابعوا معايا الطريقه ديال التحضير والمقادير في نفس الوقت. عندي هنا 3 قطع ديال الجبن، عندي كيس ديال الخماره من وزن 8 غرام، عندي واحد ياغورت مسوس دانون مسوس، عندي هنا نسم الصابلي بالثوم المجفف، عندي كأس ديال الزيت، عندي 2 البيضات، غنستعمل غير بيضه كامله، والبيض ديال البيضه والصفار نزين به الصابلي. عندي 150 غرام ديال الزبده، عندي معلقه كبيره ديال السكر السنيده، عندي معلقه صغيره ديال الملحه، وعندي هنا 600 غرام ديال الدقيق اللي مغربلاه. ودائما الدقيق تيبقى على حسب اللي يجمع لنا العجين. هادو هما المقادير اللي بساط، يعني متوفرين في اي بيت. وهاد الصابلي البنات راه كيجي اكثر من رائع. كنضيف الزبده، ومن احسن الزبده تكون بدرجه الحراره ديال المطبخ. كنضيف السكر سنيده، كنضيف عليها قطع ديال الجبن، كنضيف الملحه وحتى الياغورت الطبيعي. هاد الياغورت الطبيعي البنات كيعطي واحد اللذه اللي هي زوينه بزاف، وكيعطينا واحد القرمشه للصابلي او بسكوي اللي كيجينا مثل اللي كيتباع جاهز، واحسن بكثير من ما كاين ما احسن من الحاجه نوجدوها في البيت ديالنا ونقدموها للاطفال ديالنا. صافي من بعد هذوك الزبده كنخدمها مزيان مع دانون ومع الفرomاج. من بعد كنزيد غير بياض ديال البيضه او بيضه كامله، والصفار ديال البيضه كنحتفظ به باش نزين به الصابلي. من بعد كنخدم مزيان المكونات، ومن احسن البنات تكون الزبده بدرجه الحراره ديال المطبخ باش تساعدكم اكثر. هنا ضفت الكاس ديال الزيت، وضفت كذلك معلقه صغيره ديال الثوم المجفف باش نسمو به هذا الصابلي. من بعد غنضيف الدقيق تدريجيا، وانايا كنجمع في العجين، وانايا كنضيف الدقيق حتى كيتجمع لينا العجين. كنستمر بهذه الطريقه حتى كيتجمع ليا العجين مزيان، وانا كنضيف الدقيق. من بعد البنات كنزيد الكيس ديال الخميره من وزن 8 غرام، وكنزيد الدقيق كذلك، وانا كنجمع حتى كنحصل على العجين اللي تتكون يعني ما تكونش خفيفه وما تكونش يعني قاطحه بزاف وما تكونش خفيفه بزاف. صافي وكنوضع العجين في بلاستيك غذائي وتنخليها على جنب ترتاح واحد 10 دقائق. صافي وكنخدم العجين مباشره. من بعد كناخذ غير ورق المطبخ، ورق الزبده، وكنطلق العجين مزيان. كنطلق تنحاول نرققها. من الاحسن البنات ترقوا العجين مزيان حيت راه فيها الخميره وباقا غتنفخ من عاد الطيب، غتزيد يضاعف الحجم ديالها. صافي وتنحاول انني نطلق مزيان لان العجينه راه رطبه وهكاك ما كتلصقش لينا في اليد. كتساعدنا مزيان لانني خليتها ارتاحت، وكنحاول ندير قياس واحد، نجيب الجوانب يكونوا مقادين. صافي على هذا الشكل. هذا هو القياس اللي بغيت، اللي كيكون شويه رقيق. وكناخذ غير الجرار ديال الشباكيه اللي كنحضروا به الشباكيه، وكنحاول نحيد الجوانب باش يجينا الشكل ديال الصابلي مقاد. ما كانش متوفر عندكم الجرار استعملوا غير مرشم اللي تيكون مربع او اي شكل بغيتو.
المهم هي الطريقه صافي. وكان من الاحسن الا كان الجرار عندكم بهذه الطريقه راه كيجي احسن وكيجي حتى في ساهل كتختصري حتى في الوقت ما تيستغرقش هاد الصابلي وقت كتير باش توجديه دغيا كيوجد. وخصوصا بهذه الطريقه ديال الجرار ديال الشباكيه على هذا الشكل. كيجيوني مربعات اللي هما يعني متساويين صافي. وكنحاول نحيد هاد الجوانب وكنستف مباشره، كنستف في اللاطه ديال الفرن صافي. وكنستمر بهذه الطريقه حتى تنكمل الكميه اللي عندي كامله، وكنعاود نطلق نصف العجين اللي تبقات ليا على هذا الشكل. صافي تنحاول نرقق مزيان العجين. من الاحسن ترقوا مزيان البنات، من الاحسن ان العجين تجيكم رقيقه. قد ما رققتو قد ما الصابلي تيجيكم رقيق ما كيجيش غليظ بزاف. من الاحسن يعني الصابلي اللي تيكون مالح يكون شويه رقيق. وكنحاول نقطع مربعات صافي. وكنستمر بهذه الطريقه حتى تنكمل الكميه اللي عندي وكنستفها في اللاطه ديال الفرن. من بعد ما ساليت الكميه اللي عندي كامله كناخذ صفار ديال البيضه اللي خلينا، كنزيد عليه واحد القطيره ديال الخل، وكنزيد عليه واحد شويه ديال القهوه سريع الذوبان، وكندهن الصابلي مزيان باش تعطينا هذيك البريون، وكيعطينا ديك الحموره وهذيك البريو ما كيطيب واحد اللمعه اللي هو كيجينا في الشكل جميل. صافي كندهن الصابلي ديالي كامل. كناخذ عندي هنا زريعه كتان مع الجنجل الابيض ومع الخشخاش البوافو، وعندي هنا رقائق داك اللوز افيلي، رقائق اللوز، وكنضيف غير شويه في الوسط كتزيين وحتى يعطينا هذا اللوز حتى المذاق. والتزيين تيبقى على حسب الرغبه وعلى حسب اللي متوفر عندكم. تقدروا ديروا غير شويه الجنجلان، غير زريعه الكتان، كتجي رائعه زريعه الكتان مع الصابلي المملح صافي. كنزيد من هذاك الخليط اللي فيه جنجلان الابيض والبوافو وزريعه الكتان من الفوق، كتعطينا حتى الشكل وحتى المذاق صافي. وكنزين الصابلي ديالي كامل. من بعد كنكون مسخنه الفرن، كنشعلوا عليه فوق لتحت، وكنطيبوا الصابلي ديالنا. كندخل الصابلي ديالي حتى كيتحمر مزيان، كنخليه يتحمر انا مزيان عاد كنخرجو. من الاحسن يتحمر مزيان هاد الصابلي المملح باش يجي مقرمش على هاد الشكل، كيجي رائع وحتى تيجي لذيذ ومقرمش. كنتمنى هاد الطريقه تعجبكم وتجربوه. لا عجبكم لا فيديو ديال اليوم ما تنساونيش من اللايك والاشتراك في القناه باش يوصلكم كل جديد. نتلاقاكم انا فيديو جاي ان شاء الله. تبقوا على خير.